شوكت، يظهر السيارة الاوتوماتيك مريحة، مو؟ ايش تدور؟ مو كانت كيكة بالثلاجة هنا؟ كاتب لها إلى عزيزة قلبي وروحي أمها. أمها؟ بانتظارك، بانتظارك يا حلو. أنا تعال عمري أهلك يشكون بيا، وتعال عمري ألبس صدرية. كنت ماكو هذا الرجل بعد ما مد ايد لايده. دادا خير شكو، ظل قلبه عندك. اللي ما يخلي قدر لنفسه ما حد يخلي له قدر. ما قول احبك. اي احبك احبك احبك. اذا بالجنطه شلون ضاع؟ على سؤالك هذا يراد اخذك الحديقة الزوراء، اجيب لك شربت واشرح لك شلون ضاع. الواحد ما يلحق يسوي حشيه حتى يقعد ويشوف المسلسل. اضبط اعصابك ولا تنفعل، انت جاي هنا حتى تتونس مو حتى تنفعل. صار معلوم؟ اي صار معلوم، صار اي.